السلام عليكم. الحلقة ديال السردين الاخوان، الحق بخير. دقيقه، السردين عند مراد تا هو. السي جبيلو مرحبا. انا كي كتشوفوا الحقيقة ديال السردين 5 دراهم هنا من الباركو، ها هو 5 دراهم الكيلو باش كيطيحوا. راه مراد هو مشى عنده دابا، ها كتشوفوها بلاتي. خلاص سيروا معايا. الحقيقة بدون كذوب، دوك ها هو 5 دراهم دابا باش طيحوا. الخير موجود في اكادير الاخوان، موجود موجود موجود. ها هو ها هو 5 دراهم، 4 دراهم باش كيطيح بالطاكسي ديالو بكلشي. والله كلشي الاخوان يدخل كلشي باش نقول لكم الحقيقة ديال السردين، الحقيقة ديال السردين. ها هو مازال ان شاء الله نبقى ندير لكم ديما live. ها هو ها مراد. ترى الاخوان ال partage. ابو محمد مصطفى روعه روعه، تحياتي عائشة مرحبا. أبو محمد. حيت غادي نوريكم غندير خفان زرباني ان شاء الله، حيت راه عندي ما يدار. السردين ها هو موجود وان شاء الله غنتعاونوا مع الناس في رمضان وغيكون رخا ان شاء الله. شو الخير، شو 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 الخير، شوف كتشوفوا، شوف ها هما ها هو الخير. ها الناس ان شاء الله كلشي غيبغي السردين ان شاء الله. هانتوما كتشوفوا ها هو. المهم الاخوان ان شاء الله كلشي يمشي غدا ولا اليوم في العشية عند حكيم فيش. السردين ان شاء الله غادي يكون عند حكيم فيش ب7 دراهم ان شاء الله. 7 دراهم غنديروا ليه ان شاء الله، 2 دراهم علاش نخدموا، غنشروه ب5 دراهم وغنبيعوه ب7 دراهم ان شاء الله. هادشي اللي كاين. اليوم واحد جوج ان شاء الله ولا اقل من الجوج غتلقاو عند محل حكيم فيش في حي محمدي 7 دراهم، غتلقاو الحوت 7 دراهم. غنخدموا على 2 دراهم. ها هو 5 دراهم. تا مراد غيتعاون. ها مراد، سي مراد مرحبا، معك live مباشرة. ها مراد معكم، ها هو الميناء، ها هو طالب 5 دراهم مراد. ها هو مراد شحال عليك السردين؟ 5 صافي. تا هو يتعاون مع البوفريه. حنا غناخذ. امينه بخير لاباس. 30 درهم العمارة والله حسن، وغادي لمراكش على تخلي فينا، غادي لمراكش السردين. داكشي اللي كاين. ولا غادي لمراكش. مراكش، صحاب مراكش، صحاب مراكش. ها انتم الحوت ديال مراد، الحوت مراد غدا ان شاء الله غادي لمراكش عندكم. ها انتم يلا امينه ضياف فيش، اسامة، الناس كاملين صحاب مراكش. هاد الحوت غادي لمراكش ان شاء الله. مرحبا. اللحية اللحية ان شاء الله صحاب مراكش. هاد الحوت ها هو كي كتشوفوا الناس ها هما عامر. شوف تبارك الله شحال فيها. شوف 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 شحال الملاحي. سير شحال 130 درهم. ها هو يلا زيد شوف. عمارة. شوف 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 40 كيلو. 40 كيلو. شوف ها انتم 40 كيلو. بارك وزيد. يلا مرحبا الله يحفظك. يلا الاخوان المهم هنا في اكادير راه غيكون موجود ان شاء الله مع الجوج عندنا، وهاد الحوت ان شاء الله غادي لمراكش. يلا امينه مولات الحوت ان شاء الله ديال فيش الله في البوفريه غدا ان شاء الله. السردين ها هو غادي لكم ان شاء الله. السردين كي كتشوفوا واش يكون السردين في المحل اليوم. كاين اخويا عائشة باقي. يلا غندي اختي عائشة. شوف تبارك الله، شوف شنو مليح، شنو مليح، شنو مليح، شنو مليح، شنو مليح، مليح. الدجاج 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 الدجاج، شوف الدجاج. ها ها الدجاج. ها. ضربه واحدة، ضربه واحدة. سير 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 معليش. ها سير الله. محمد بخير. شوف ها انتم الباركوات، ها من الباركو، شوف شوف من الباركو. انتم كتشوفوا المحل غيكون عائشة. يلا غندي ان شاء الله، غندي المحل ان شاء الله 7 دراهم عند حكيم فيش 7 دراهم ان شاء الله. السردين 7 دراهم وغيكون ان شاء الله حتى في رمضان بهذا الثمن هذا ان شاء الله. الثمن رخيص ان شاء الله. البوفري كلشي غياكل الحوت. البوفريه كلشي غياكل الحوت ان شاء الله. ابو احمد بخير، ابو احمد بخير. البوفريه كلشي غياكل الحوت وب7 دراهم ان شاء الله. ب7 دراهم، 7 دراهم ان شاء الله، 7 دراهم ان شاء الله. ديروا قلب ماشي مشكل ان شاء الله. كي كتشوفوها تاع الساعة كيما هذا كنقول لكم دير السردين كذا كذا. السردين شوف هذا كان ديال الكوان، وهذا السردين الفري هو هذا. هذاك كيجيبهم السردين. شوف السردين كيدير. شوف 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 شوف. على مسكين 6 دراهم. ندير لها 7، غندير ليه 5 دراهم. نخدموا على 2 دراهم ان شاء الله. حنا نخدموا على 2 دراهم، نشرب ب5 ونبيعوه ب7 ان شاء الله. نبيعوه ب7 دراهم. ها هو. يلا يا اخوان بغيت هذا الفيديو تبارطاجا، كلشي بارطاجي الفيديو، كلشي بارطاجي الفيديو، كلشي تجيمات القلوبه. عائشة نجيبوا لك السردين موجود، الخير موجود موجود موجود. ضروري حيت الصندوق عامر بزاف. راه الصندوق فيه كاين اللي الصندوق اللي داير 30 كيلو. شوف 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 السردين، شوف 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 السردين، شوف شوف السردين، شوف شوف شوف. هبط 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 هبط. انتم شوف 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 الخير، شوف الخير، شوف الخير، شوف الخير، شوف الخير، شوف. شوف اش جا الحوت اللي كاين تما، قلبوا في الصندوق. سير قلب الصندوق اللي كاين تما. رشيد هو جاي يقلب ليه الحوت تما. سير قلب الحوت. عيط رشيد باش ما يسولنيش ليا. على الخير الاخوان، على الخير، ها الحوت عند مراد، ها هو غادي لمراكش. ياك مراد؟ ها مراد، صحاب مراكش ياكلوا السردين ان شاء الله. مراكش راه راسك كتلقاه عند حكيم فيش ان شاء الله. ها هما راه وراقه، مخلص الطاكس، اجي سي مراد، مخلص القوانين، مخلص كل شيء، الطاكس ديال 6 طوان. ها هو، شوف الاخوان، ها matricule ديالو بالوراق، السردين بكل شيء، بالوراق ديالو، بالطاكس ديالو. ها هو، ها هو كي كتشوفوا، ها هو. اللي باغي السردين كلشي عند مراد الاخوان. ها هو مراد، اللي خصو السردين، شي واحد client، ها هو يسول لا مراد، ها هو في اي مدينه، ماشي مراكش. اللي باغي الحوت طنجه، باغي الحوت في كازا، اللي باغي الحوت مرحبا، ها هو. مراكش بعد ان شاء الله، فين ما كنت نصبحوا عاوتاني ان شاء الله. ها انتم الاخوان، السيد المتتبع ديالنا، ها هو، ها هو خصو شي حاجة يسول، خصو شي حاجة يسول على مراد. مرحبا، اي واحد عيط لك ابا مراد تعامل معاه، يجيب يصيفط لك الفلوس، يصيفط لك الفلوس وسميتو، يصيفط لي الفلوس ويصيفط لك الحوت، ماشي مشكل. مرحبا، انتم اللي راه على صوني التليفون، عاود نعيط، راه كيصونوا لي، ما خلونيش ندير live، راه كيصونوا لي عاوتاني. شوف، داير live في تيك توك وداير live واش اكادير، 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 اكادير. هانتوما كتشوفوا، هو ها اكادير، هاي الله الوطن الملك، هاي شفتيها اكادير. شو الخير، شو الخير، شو الخير. والله العظيم الا واحد السيد، ها هو راه الا قلت لي نشري السردين، الا عطاني 10 ديال الميكات فابور، قسما بالله الا 10 ديال الميكات عاطيهم ليا فابور. يلا بلا المشرى ديالي 10. قال لي بغيت نتعامل مع ال pauvre، قلت لها، قال لي هكا، ها شوف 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 تصور، عطاوني الناس 10 ديال الميكات فابور فابور فابور. عندهم ما كتشوفوا. الله يعاونكم يا pauvre، الله يعاونكم، الله يجيب التيسير. انا اخوانا مراكش ان شاء الله، الحوت مراكش، سير الله يسخر. انتم ها المليح والجوده، اصحاب مراكش غدا ان شاء الله كلشي عندهم هذا الكاميون ان شاء الله. هو انتم ها ال matricule، ها هو، ها كلشي، ها انا غندير ليه 7 دراهم ان شاء الله اليوم، 7 دراهم غندير ليه، 7 دراهم، 7 دراهم، 7 دراهم السرديل ان شاء الله اليوم، 7 دراهم. هذا الكاميون ان شاء الله غادي لمراكش. ها هو مراد، ها مراد، هو مول الحوت. ها هو السيد عطاني انا 10 فابور، نوري لكم دابا تشوفوا. تا هو، ها انت، هذا كيكون سمين، هذا شتيه سمين، ها هذا مش بحال داك الغليظ بزاف. ها انتم، ها السرديل، ها هو، ها هو. شوف الدجاج، شوف الدجاج، الدجاج، الدجاج. دابا غيمشي عند حكيم ان شاء الله هذا الحوت، غنديروا ليه 7 دراهم ان شاء الله دابا، 7 7 7 دراهم. سير الاخوان، كيبان لي نخليكم ونقول لكم الله يعاونكم، نسلموا مع مراد. اسمع لي سي مراد، شي تحية باش نقطع ال live اخويا، شي تحية لهاد الناس. شوف. مرحبا. بعد اول حاجة غنقولها لك انت. مرحبا مرحبا. كاين انسان طيب. الله يحفظك. الحمد لله، اقسم بالله. الله يحفظك، الله يحفظك. على النية ديالك. الله يحفظك. ماشي غنقول لك المتتبعين ديالنا، هذا الراجل معقول كيدعم الناس. الله يحفظك. راس مالو الخاص. الله يحفظك، الله يحفظك. اي منطقة في المغرب يجي مرحبا به. الله يحفظك ابا مراد. تبيع وجيب الراجل فلوسه. الله يكبر بك مراد، الله يحفظك ابا مراد، الله يحفظك. سير الله يحفظك، الله يحفظك. انتم الاخوان في اكادير اللي جيسوا ولا مراد، ها هو يجي مرحبا به، ها هو. لا الوليد. ها هو. ولا حكيم. الله يحفظك، الله هو الاول، الحمد لله كيتعامل معنا. الله يكبر بك، الله يحفظك، مرحبا. سير الله يحفظك، بارك الله فيك، تحياتي. يلا الاخوان، تهلاو لي في راسكم والسلام عليكم. السردين كي كتشوفوا هو طالع 7 دراهم ان شاء الله، غيدير حتى 7 دراهم، والمليح والحي، المليح والحي ان شاء الله. يلا تهلاو لي في راسكم. انتم كتشوفوا الجو، شوف الجو تبارك الله، الجو كيدير، شوف شوف الجو. يلا الاخوان، تهلاو في راسكم، السلام عليكم، الله يعاونكم.